زرعت نفسي تحت رمل الكتابة، وامتد ساقي جذر الجذوع على الأفكار، واستسقني يديني حنان السحابة، تمطر تبل جذور جذعي والأثمار، واثمر خيالي واحد من سرابة، منها عرفت هموم ووجاع واخطار، عرفت حب الأرض مصدر كآبة، وإن الزمن جبار يحتاج جبار. طرحت أنا 100 سؤال وإجابة، سألتها جاوبتها وقت الأسحار، بديت بأسرار الغزل والدعابة، أموت بعيون الجميلات واحتار، ويبقى لذيذ العشق مصدر عذابه، وأنا تقبلت التحدي بإصرار، عشقت عذراء كل حي يهابه، ما يقحمون غير مفدين الأعمار. كم هام رجال انحنى عند بابه، وكم من غضبها راس من موقع طار، بنت دخيل الله يسحر جنابه، كالأكسجين الأرض من فمها صار. حبيبتي بغداد واعشق ترابه، أعزها واقف له جلال وكبار. بنت العروبة غصب شقة وإحجابه، تبكي تصيح تقول عذراء يا الأحرار، وجابوا على الشاشات كيف اغتصابه، وكل قطعة من سترها موجز أخبار. بغداد وانحلت عليك الجنابة، تطهري من دمنا واغسل العار، انتي كما مريم عفيفة ثيابه، يا طاهره عيسى على باب الأسوار، ولا تموت أمة رسول الصحابة، لو الذي خلاه مختار الأبرار، ولا شرق أوسط يا وجيه الخيابة، لأحلامكم ببلادنا ألف حفار، اللي يريد المغفرة يا هلابة، يرفع معي كفيه ويعلي أبصار. آمين أجي بغداد ورقاه ضابة، وقول يا داري لك بداخلي دار، آمين أشوف الخير تقبل ركابه، ويجي بمان الضيف واذبح له أبكار. يا دار بس الله نبقى نهابه، واللي يشب النار لا يمن النار. عادل الشهيد.